السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات مستوى السنة الثانية بكالوريا، المسلك الدولي بطبيعة الحال. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا النهايات ليميت ديال كيلكو سويت، كيفاش تنحددوا لا ليميت ديال لي سويت. غادي نهتموا فقط بهذا الشيء اللي غادي ندير معكم، اللي هو كاين في البروغرام ديال الثانيه بكالوريا. La limite d'une suite de type k à la puissance n avec un k, c'est un nombre réel. Alors, je m'intéresse seulement pour les valeurs suivantes de k. La limite de k à la puissance n, quand n tend vers plus l'infini, c'est plus l'infini ou focage. Si k il est supérieur strictement à 1. Par exemple, 3, 5, racine 7, car c'est un nombre réel supérieur strictement à 1. Alors, la limite de k à la puissance n, c'est toujours plus infini. Je donne un exemple. Par exemple, limite de 5 à la puissance n, quand n tend vers plus infini, c'est plus infini. Pourquoi? Car il y a 5, car 5 il est supérieur strictement à 1. D'accord? Pour leur si k compris entre moins 1 et 1, alors la limite de k à la puissance n, quand n tend vers plus infini, c'est 0. Je vous donne un exemple où la plupart du temps, إذا كان عندنا k compris entre moins 1 et 1, كتعطيكم واحد الفراكسيون اللي تيكون فيها النيميراتور inférieur au dénominateur. Par exemple, la limite de 2 sur 7, le taux à la puissance n quand n tend vers plus infini. Donc, je vais dire, le type k à la puissance n, k est 2 sur 7. D'accord? Et 2 sur 7, il est compris entre moins 1 et 1. باش تعرف الله ذلك واحد العدد هنا compris entre moins 1 et 1 ديما قارن ليا غير النيميراتور مع الدينوميراتور. الا كانت عندك هنا موان اعتبرها بحال ما كاينش، غير شوف ليا النيميراتور واش صغر من الدينوميراتور ولا لا. 2 il est inférieur à 7. D'accord? Alors 2 sur 7 en fait on comprend entre 0 et 1. Et voilà, donc il est forcément compris entre moins 1 et 1. إذا في هذه الحالة مادام النيميراتور صغر من الدينوميراتور، ليميت ديال 2 sur 7 à la puissance n c'est 0. D'accord? Donc الأمور واضحة. نقدر ندير justification هنا car 2 sur 7 c'est mieux نكتب il est compris entre moins 1 et 1. moins 1 et 1. ناخذ exemple آخر، limite ديال moins 3 sur 4, le taux à la puissance n quand n tend vers plus l'infini. هنا نسالي هاد الموان هادي، شوف لي غير 3 sur 4 واش 3 واش inférieur à 4. 3 il est inférieur à 4, alors moins 3 sur 4 nécessairement il est inférieur à moins 1 et 1. D'accord? Si يكون عندك un nombre négatif، éliminer كاع هاد الموان، ديرها بحال ما كايناش. شوف لي هاد 3 كي دايره مع 4، الا بانت لك 3 inférieur هاد العدد اللي كاين هنا inférieur هاد العدد، عرف هذا راه فورسيمون راه غادي يكون محصور بين moins 1 et 1. الا انت كاع ضغطي ديفيزي كاع moins 3 sur 4 غتعطيك ناقص 0.75 moins 0.75، وهاد ناقص 0.75 راه محصوره بين ناقص 1 و 1. اذا في هذه الحاله لا ليميت هي 0. جوستيفيكاسيون كار moins 3 sur 4 راه محصوره بين moins 1 و 1. دونك شير زيليف تنظن انه هنا ما لقاوش مشكل في هاد le type des limites. D'accord? Voilà. Il a atteint comme par exemple limite de 5 sur 4, le taux à la puissance n quand n tend vers plus l'infini. هنا في هذه الحالة تنلاحظ هنا نقدر نقول بلوس لانفيني. علاش؟ كار تنلاحظ ان هاد كيو او هاد 5 sur 4 راه عدد كبر من واحد. داكوغ؟ دونك انا في هذه الحالة هادي ملي كيو ملي تيكون كبر من واحد غتكون لا ليميت سي plus l'infini. علاش هنا plus infini؟ لانه puisque النيميراتور كبر من الدينوميراتور supérieur du dénominateur، alors هذا راه يكون كبر من واحد. دونك فراكسيون باش نعرفها صغر من واحد ولا كبر من واحد كنشوف غير النيميراتور والدينوميراتور. الا كان هذا كبر من هذا دونك هذه راه تكبر من واحد. كان النيميراتور صغر من الدينوميراتور راه تكون صغر من واحد. هنا هذه كبر من واحد، دونك هذاك الشيء اللي درنا بلوس انفيني. ونكتب جوستيفيكاسيون كار 5 sur 4
il est supérieur strictement à 1 علاش لان هذا اكبر وحتى لا قسمتها تعطيك 1 شي حاجه دونك واحد الفالور اللي هي اكبر من 1 très bien عندنا quelques règles à retenir دونك خصنا نحفظهم limite ديال لا فالور ابسولي ديال ان موان ان هاد ان راه هي اون سويت تام جينيرال دون سويت ملي تكون ان طون فيغ بلوس انفيني الا كانت عندنا لا فالور ابسولي كتساوي 0 توجور لا ليميت ديال ان ايكال هاد العدد هذا donc par équivalence limite du n égale L. Je vous donne un exemple. Par exemple, on dit un moins 5 égale par exemple 1 sur n. D'accord? Alors, je vais limite de un. Alors, limite de hadi. D'accord? De un moins 5 quand n tend vers plus l'infini. D'accord? C'est limite de quoi? C'est limite ديال 1 sur n quand n tend vers plus l'infini. وهنا تنخدم عادي بحال عندي une fonction d'accord limite ديال 1 dans c'est 1 limite ديال n quand n tend vers plus l'infini c'est plus infini ولا عندي 1 sur plus l'infini 1 sur plus l'infini c'est 0 ديما عدد un nombre réel sur plus l'infini ou bien sur l'infini c'est toujours ça donne 0 d'accord donc on a un 0 alors puisque limite de la valeur absolue de un moins 5 égale à 0 donc يمكن لي نطبق هنا دابا هاد القاعده اللي هضرت عليها دابا مادام الليميت ديال هادي ديال هاد لا فالور ابسولي égale à 0 الوغ الليميت ديال ان غتساوي هاد لو نومبر اللي كاين هنايا الليميت ديال ان égale à 5 quand n tend vers plus l'infini وبالنسبه لي سويت توجور عندنا ان طون فير بلوس انفيني ما تنديروش ان طون فير شي عدد توجور لا ليميت عندنا ان كو ان طون فير بلوس انفيني تري بيان ممكن تلقاو عاوتاني واحد القاعده اخرى حتى هي خاصنا نضبطوها مزيان كاين اللي تيسميها ريغل دو جون داربوري ou bien règle d'encadrement كيكون عندنا 3 سويت انا باغي لا ليميت ديال يو ان دونك الا توفر لي هاد الشرط هذا عندي يو ان كومبري اونتر deux termes Vn ou Wn ديال d'autres suites الا كانت هاد لي دو سويت هادو لا ليميت ديالهم قد الوغ لا ليميت ديال هاد لا سويت اللي كاينه لداخل ديال يو ان راه سي لا ميم الا كانوا هاد لي دو سويت كون ان طون فيغ بلوس انفيني عندهم ميم ليميت هذيك اللي بيناتهم حتى هي تكون عندها ميم ليميت دونك Vn و Wn عندهم ليميت ال حتى هادي اللي بيناتهم غادي يكون عندها ميم ليميت نعطي واحد ليكزومبل تخيل معايا مثلا عندنا واحد لا سويت يو ان كومبري انتر 1 sur n par exemple plus 1 et voilà 1 sur n d'accord alors là شنو عندي un il est compris entre deux suites donc il suffit نحسب غير الليميت ديال 1 على n plus 1 quand n tend vers plus infini شنو تساوي هي 1 على بلوس انفيني ياك 1 على بلوس انفيني شحال سي 0 الليميت ديال 1 sur n quand n tend vers plus infini حتى هي شحال سي 0 بويسكو هادو بجوج ليميت عندهم ميم ليميت اللي هي 0 الوغ limite ديال u n quand n tend vers plus l'infini c'est la même limite اللي هي 0 دونك ا روتيني هذه قاعده نعقل لها الا كان هادو بجوج مثلا عندهم ليميت 5 حتى هذه تكون عندها ليميت 5 الا كان هادو بجوج ليميت ديالهم 7 حتى هذه اللي بيناتهم تكون ليميت ديالها 7 داكوغ تري بيان عندنا هاد القاعده حتى هي نعقل لها الليميت ديال لا فالور ابسولي ديال u n موان n صغر من واحد في ان في ان هي واحد سويت واحده اخرى الا كنت تنعرف ان هاد في ان ليميت ديالها 0 الوغ الليميت ديال u n غتكون هي هاد العدد نعطي اكزومبل على هاد القاعده هادي باغ اكزومبل فوالا عندي مثلا في ان اكزرسيس بينت مثلا u n موان 1 صغار من 5 sur n داكوغ وطلب مني نحدد الليميت ديال u n دونك الا كانت هادي عندي في لي دوني شنو نجي نكتب اون داكوغ فوالا عندي لا فالور ابسولو ديال u n موان 1 صار من 5 sur n انا باغي لا ليميت ديال u n داكوغ اي ليميت كنمشي لهادي هادي هي في ان ليميت ديال 5 sur n quand n tend vers plus infini شنو تساوي سي 5 sur plus infini 5 sur plus infini سي 0 puisque هادي الليميت ديالها 0 par définition وهادي قاعده نعقل عليها داكوغ
الا كانت هذه الليميت ديالها زيرو، هاد الفالور ابسولو هي تكون عندها الليميت زيرو. الا كانت هذه الليميت ديالها زيرو صافي دير الليميت ديال ان تساوي واحد. alors directement je peux écrire limite ديال ان quand n tend vers plus l'infini هي هاد لو نومبر اللي تيكون قدام هاد المو هادي، دونك سي ان. داكوغ دونك ا retenir ما فيهاش اللعب هاد القاعده دي. قواعد اخرى حتى هي عندنا هنايا. باغ اكزومبل عندي مثلا u n صغر من n au carré plus ou moins n au carré plus 3n moins 1. داكوغ بغيت انا نحسب لا ليميت ديال u n. داكوغ دونك شنو غادي ندير؟ عطاتني هذه في لي دوني u n صغر من هاد لا سويت اللي هي معرفه كوم سا موان ان او كار. لو تيرم ديال الجينيرال هو موان ان او كار بلس 3 ان موان 1. دونك انا شنو تنجي ندير؟ كنجي نكتب اون فوالا عندي هذه في لي دوني. داكوغ اي غنمشي نحسب لا ليميت ديال هذه ليميت ديال موان ان او كار بلس 3 ان موان 1. هذه راه دايره بحال شي بولينوم هادي. داكوغ تناخذوا غير لو تيرم اللي عنده بلي غون اكسبوزون هي الليميت ديال كوا ديال موان ان او كاري عند بلس لانفيني. الليميت ديال هادي عند بلس لانفيني سي بلس لانفيني مع هاد الموان غتكون عندنا موان لانفيني. دونك شنو لقيت انا دابا هنايا؟ لقيت ان هاد لو تيرم هذا يطون فيغ بلس لانفيني. مع العلم ان هاد لو تيرم هاد ليكسبرسيون هادي بويسكو هاد ليكسبرسيون طون فيغ بلس لانفيني وهي ساشون كو هاد ليكسبرسيون راه اكبر من ان. دونك الا كانت هاد ليكسبرسيون هادي طون فيغ موان لانفيني معناها واحد القيمه اللي هي نيجاتيف صغيره بزاف، هاد او ان اللي هي صغر من هادي اللي هي طون فيغ موان لانفيني فين غادي تمشي؟ فورسيمون حتى هي غادي تمشي موان لانفيني. مادام هادي هاد ليكسبرسيون غادي تصغر بزاف، هادي اللي صغر منها حتى هي راه حتى هي تصغر حتى هي سي لوجيك. الوغ انا نقول دونك ليميت ديال او ان كون ان طون فيغ بلس لانفيني سي موان لانفيني. دونك هادي قاعده نعقل عليها مزيان ملي تكون هادي او ان صغر من في ان وانا عارف ان في ان طون فيغ موان لانفيني، هاد الكبيره هادي طون فيغ موان لانفيني، دونك هادي اللي صغر منها فورسيمون حتى هي غادي تمشي موان لانفيني. داكوغ ثم عندنا قاعده اخرى او ان كبر من في ان الا كانت هاد لا سويت اللي هي صغيره في ان طون فيغ بلس انفيني يعني تتكبر بزاف، هذيك اللي كبر منها شنو غادي دير؟ غادي حتى هي تكون تتكبر بطبيعه الحال. مادام الصغيره غادي تكبر بزاف، اللي كبر منك غادي تكون حتى هي راه غادي تكبر بطبيعه الحال. غنعطي اكزومبل بالنسبه لهادي. سيبوزون مثلا عندنا او ان داكوغ كبر من ناخذ شي حاجه سامبل 5 ان او كاري بلس 1 فوالا. داكوغ انا بغيت نحسب ليميت ديال او ان ندير انا 10 ان كاع بلس 1 كنمشي نحسب الليميت ديال هادي ليميت ديال 5 ان او كاري بلس 10 ان بلس 1 كون ان طون فيغ بلس لانفيني. داكوغ عندنا هنا بحال شي بولينوم دونك غادي ناخدو ليكسبوزون لو تيرم اللي عنده بلي غون اكسبوزون ناخدو فقط هاد لو تيرم ليميت ديال 5 ان او كاري كون ان طون فيغ بلس انفيني نقدرو نكتبوها غير كوم سا. هادي لا ليميت ديال عند بلس انفيني سي بلس انفيني مضروبه في ان نومبر بوزيتيف غادي تبقى بلس انفيني. داكوغ دونك بويسكو انا عندي بلس انفيني هاد ليكسبرسيون هادي دابا شنو لقيت؟ هاد ليكسبرسيون هادي لقيتها طون فيغ بلس لانفيني مع العلم ان هاد ليكسبرسيون راه صغير من هادي. دونك الا كانت هاد ليكسبرسيون صغيره طون فيغ بلس لانفيني هادي اللي كبر من ان فورسيمون فين غادي تمشي؟ غادي تكون تمشي بلس انفيني. دونك ليميت ديال او ان كون ان طون فيغ بلس انفيني سي بلس انفيني. داكوغ فوالا دونك هادو دي بروبريتي لي تري سامبل مي صراحه ما تيكونوش بزاف في الامتحان الوطني. هادي تتكون داكوغ مي بحال هادو اللي هضرت عليهم هنايا ما تيكونوش مي كتحتاجوهم الله يرضي عليكم. فاش تحتاجوهم؟ في لي دوفوار ممكن تلقاوهم مي سورتو في المباريات اللي كدوزو مورا الباك يعني باش تلتحقوا بلي زيكول. بعض المرات كدوزو امتحانات ديال كليه الطب ديال
لو ان سي جي ديال واحد المجموعه ديال لينسا، واحد المجموعه ديال المدارس اللي تتكون ابخي بكالوريا اللي تيدخلوا لهم الناس بكونكور. هادو ممكن تلقاهم في يعني في الاختبار. داكور. دونك فو دوفي انك تكونوا عارفينهم، وان شاء الله تو سا سباس تري بيان، سوا في لي كونترول ديالكم، سوا في ليكزامان او بيان حتى في لي كونكور اللي تيكونوا après le baccalauréat. D'accord? Donc, chers élèves, merci infiniment et je vous donne rendez-vous à la prochaine fois. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.